السلام عليكم. حاسس بوجود زنه ورنه في ودانك، حاسس انك قبل ما تنام ودانك بتزن وفي وشه كبيره جواها. هنتكلم ان شاء الله النهارده عن طنين الاذن. طنين الاذن لوحده مش مشكله، ولكنه ممكن يكون عرض لاصابه او لمشكله اكبر. تابعنا على مدار الحلقه علشان نعرف ايه الاعراض وايه الاسباب والعلاج، وتمرين كده حاولت الاقيه باذن الله هيقلل لك من المشكله ومن الوش ومن الزن ومن الطنين ده بشكل كبير جدا باذن الله تعالى. معاك دكتور احمد الشامي، دكتور علاج طبيعي. ولو اول مره تشوفنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه وتفعل الجرس عشان توصلك الفيديوهات اللي بنعملها باذن الله على مدار الموسم. مبدئيا لازم اعرف ان طنين الاذن بيصيب من 15 ل 20% من الناس. طيب بالنسبه للاعراض، عاده الاعراض بتسمع صوت زن او رن في ودانك بيختلف من صوت للتاني. هسمعك كذا صوت ورا بعضهم ممكن يصيبك واحد منهم، بسيب في الكومنت انت رقم كام من دول اللي بتحس بيه. طيب هو ده الصوت بس اللي بسمعه؟ لا، خد بالك ان هو بيختلف من شخص للتاني وممكن يزيد لدرجه انك ما تركزش في الاصوات اللي حواليك، تبقى باصص حواليك لا، والدوشه نفسها او الصوت اللي في ودانك مخليك مش مركز مع حد. طيب هو نوعين، نوع سبجكتيف ونوع اوبجكتيف. النوع الاولاني السبجكتيف هو ان محدش بيسمعه غيرك اصلا، انت المشكله نفسها بتروح تقول للدكتور انا عندي كذا وكذا وكذا، وده عاده بيكون التهاب في الاذن الوسطى. النوع الثاني الاوبجكتيف هو الدكتور لما بيجي يكشف عليك بيبدا يسمع هو الصوت، وده بتكون مشكله في العظم بتاعه الاذن نفسها. طيب جميل، امتى بقى اشوف دكتور؟ لازم اخد بالي ان لو الموضوع جالي مره واحده وبدون سبب ساعتها لازم اكشف، او لو الموضوع بيسبب معاه فقدان في السمع او الدوار، حاسس انك مش مركز والدنيا بتلف بيك. كنا عملنا حلقه كامله عن الدوار وافضل تمارين تعملها للتخلص من الدوار بشكل كبير، تقدر تشوفها من هنا او من هنا او في الاي تحت، وهسيب لك في الديسكربشن في صندوق الوصف الحلقه دي. طيب بالنسبه للاسباب، هو عادة الأسباب بتكون مشكلة في طبلة الأذن إنها بتوصل للمخ حاجة معينة، فالمخ يرد بإشارات تحسسك بصوت شوية هو اللي يعمل لك الزن. مشكلة مش مهمة قوي، ولكني أقول لك على الأسباب اللي تسبب الموضوع ده. أولاً تقدم السن، خاصة فبعد سن ال60 بيبدأ يحصل لي مشاكل في الأذن والسمع يبدأ يقل، وبالتالي بتكون دي مقدمة لفقدان السمع أو الصمم، ربنا يعافينا جميعاً. فأي حد كبير في السن يبدأ يحس بصوت الزنة دي في ودانه يبدأ يكشف وما يصبرش على نفسه. تاني مشكلة وهي الأصوات العالية أو الضوضاء. الناس اللي شغالة في ورشة، الناس اللي شغالة في محلات بتبقى فيها أصوات عالية كتير، شغال بشنيور، شغال بصاروخ مثلا، شغال بأي معدة بتدي أصوات عالية حواليك تسبب لك مشكلة. الناس اللي بتلبس هاند فري باستمرار ومعليه الصوت على أعلى حاجة، مشكلة كبيرة ممكن تسبب لي الطنين اللي في الأذن ده. ثالثا الشمع اللي موجود في الاذن فايدته ان هو يحمي الاذن نفسها من ان التراب يدخل لها ويقلل لي من نمو البكتيريا جواها. طبعا الجسم بيتخلص من الشمع بشكل طبيعي، احيانا الجسم ما بيقدرش يتخلص من الشمع، فالشمع يتراكم ويبدا يعمل لي طنين في الاذن او تيبس في العظام اللي موجوده في الاذن. دي الاسباب اللي انا ممكن اشوفها. في اسباب اقل شيوعا شويه، اسباب قليله شويه، زي اضطرابات في مفصل الفك. كنا عملنا على التي ام جي حلقه كامله عن افضل 3 تمارين تعملهم للتخلص من الام الفك بشكل كبير جدا. تشوفها الحلقه من هنا او من هنا، وهحطها لك كده كده في صندوق الوصف برضو، تقدر ترجع لها وهتفيدك بشكل كبير. الريفيو عن الحلقه كويس والناس قالت الحمد لله عملت التمارين وقالت بشكل كبير. او اصابه في الراس او في الرقبه او ورم في العصب السمعي. طيب جميل، دي الاسباب. طيب ايه الريسك فاكتور؟ الريسك فاكتور مش اسباب، ولكن وجودها بيزود من الاحتماليه. كده كده انا قلت لك العمر بعد سن ال60 لو بتحس بسبب المشكله دي فدي مشكله، انما مع تقدم السن عموما لازم تاخد بالك من الموضوع ده. بمجرد ما تحس ان في طنين في ودانك، حاسس بزن في ودانك، على طول لازم تكشف. او الجنس، فالرجاله اكتر عرضه للاصابه من الستات، يمكن دي ثالث او رابع مره الرجاله بيبقوا اكتر عرضه في حاجه من الستات. التدخين لوجود ماده النيكوتين اللي بتزود لي من احتماليه الاصابه برضه، فالمدخنين نسبه اصابتهم بالموضوع ده اكتر من غيرهم. طيب بالنسبه للمضاعفات اللي ممكن تحصل لي لو انا ما عالجتش الموضوع، اولا بتحس بتعب وارهاق وضغط نفسي ومشكله كبيره في التركيز انك مش قادر تركز، بالاضافه ان الموضوع يزيد معاك لدرجه انك بتحس بمشاكل واضطرابات في النوم، مش عارف تظبط نومك. يزيد الموضوع اكتر بالاضافه لمشاكل التركيز للاكتئاب، ربنا يعافينا جميعا. فالمضاعفات بتاعته سخيفه شويه، فيستحسن لو عندك الموضوع عالجه وما تصبرش عليه. طيب بالنسبه للعلاج وازاي احمي نفسي،
مبدئيا بالنسبه للعلاج لازم الدكتور لما بيجي يكشف عليك، وعاده بيكون دكتور انف واذن وحنجره، هو اللي بيحدد لك المشكله ويعالج السبب اصلا. لو انت عندك مثلا مشكله في الدوره الدمويه او مشكله في القلب او مشكله في الاوعيه الدمويه، ساعتها هو بيعالجها. عندك مشكله في تراكم الشمع في ودانك، الشمع لما بيزيد قلنا بيعمل مشكله، فتراكم الشمع هو ممكن يحله لك. في بعض الادويه احيانا بتساعد على الموضوع ده وبتعمل طنين الاذن، فهو برضه بياخد الهيستوري بتاعك او التاريخ المرضي بتاعك ويلغيه لك، دي المشكله وهو بيحلها لك. طيب ازاي احمي نفسي اصلا من الموضوع؟ مبدئيا لو انت شغال في مكان فيه اصوات عاليه كتير، بتبدا تلبس حمايه للاذن، سماعه بتحمي ودانك عن طريق ان هي بتقلل الصوت اللي داخل لك. طيب تمام، قاعد مثلا بتلعب، قاعد شغال على قدام التلفزيون قدام الكمبيوتر بتعمل اي حاجه، بتسمع بالهاند فري، قلل الاصوات على قد ما تقدر. مش لازم تعلي الصوت قوي لان تعليه الصوت بتعمل اذى، قلل الصوت ومع الوقت ودانك هتبدا تستوعب الترددات المنخفضه او الصوت القليل اللي انت بتسمعه، ومش هتلجا انك تعلي اصوات بعد كده. بالاضافه انك تاخد بالك من القلب والاوعيه الدمويه. تاخد بالي منهم ازاي؟ عن طريق اكل صحي، بلاش اسراف في الدهون والحاجات اللي تعمل لي مشاكل ولود او ضغط او حمل زياده على القلب. بالاضافه للرياضه زي التمشيه مثلا، التمارين، اي تمارين تقدر تعملها، الجيم او الكلام ده بيساعد بشكل كبير على المحافظه على الجسم فتره طويله. طيب جميل، ايه بقى التمارين اللي اقدر اعملها علشان تقلل لي من الموضوع بشكل كبير جدا؟ مبدئيا هو تمرين واحد نقدر نقوله وهيساعد بشكل كبير. دورت شويه في الابحاث، دورت شويه في الحاجات، ما لقيتش او ما عرفتش الطريقه او الميكانيزم او الاسلوب اللي بيستخدمه التمرين ده علشان يقلل من الوجع. التمرين بشكل بسيط جدا هو عباره عن انت بتمسك اللوب او المنطقه دي من الاذن. لازم اخد بالي ان المنطقه دي بالنسبه للبنات اللي بتلبس حلق، اللي بتلبس اي حاجه، لازم تشيلها لان الموضوع هيبقى مؤلم. الفكره كلها انك بتشد، فانت لازم تقلع كل حاجه فيه. مبدئيا تمام، بتبدا تمسك الجزئيه دي او الجزئيه دي خلينا شايفينها، وبتبدا تشد لفوق ولبره. الفكره كلها انك مش بتشد جامد، الفكره مش في القوه، الفكره في العدات. الفكره انك بتعد 5 عدات، 1 2 3 4 5 6 فوق والبره. بتبدا تحس ان الاذن نفسها من جوه بتتهز. طيب بعد ال5 عدات وما زال في، ممكن تعمل مجموعه ثانيه. انت بتعمل مجموعتين، كل مجموعه 5 عدات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دول يعتبر مجموعتين. ولازم للمره الثانيه باكد، الفكره مش في القوه، انت مش بتشد جامد، انت عاوز تعمل عدات عن طريق هزه او سرعه. هو ميكانيزم معين ممكن يكون بيعمل ديستربنس او حركه في الاذن، فبالتالي بتعيد التوازن كانك بتعمل ريستارت كده لودانك. بتقلل الالم او بتقلل التنميط ده بشكل كبير جدا. اعملهم باذن الله وقول لي في الكومنت هنا هل زاد هل قل، ايه اللي حصل بالظبط. نهاية لو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه. كان معاك دكتور احمد الشامي. باكد للمره الاخيره، التمارين دي مهمه هتقللك بشكل كبير، ولكن لو الموضوع مزود معاك لا وفي اسباب تانية لازم ترجع لدكتور انف واذن وحنجره، هو اللي يظبط لك الموضوع ده. بس كده، سلام عليكم.